انا اقعد براحتي واعمل اللي انا عايزه عشان راجل مريض ومعرفتش اصور وانا واقف عشان الصوت كان فيه مشكله. قرب بقى انت كده عشان انت اللي عملت المشكله المره اللي فاتت، فانا هفضل ماسك المايك كده يا جدعان، فانا هفضل ماسك المايك كده واللي هيكلمنا اروح ضربه بأم طلقه. انا اسف يا جدعان، انا اسف انا اسف، حقكم عليا. اطلع تاني بس. حلو قوي كده يا عم اهو عاوز اكتر من كده اهو، مريح ضهري ومريح فقراتي ومريح كل حاجه اهو. يلا نبدا الفيديو. احنا دخلنا النار يا رجاله، يعني كده خلاص احنا في النار الحمد لله. انا كان نفسي اطمن على مستقبلي. يا اولاد ايه ده ايه ده بجد؟ والله العظيم انا ما فهمتش حاجه، اصل كنت بتاوب وكنت بنام وكنت بعمل حاجات كتير، فالامور دخلت في بعضها اختلط الزيت بالماء، فما فهمتش حاجه. بس مش هعيد الفيديو تاني طبعا، يعني كفايه الحمد لله، برضه الحمد لله. الحقوني يا استاذ عمر، زلزال انت ما حسيتش بيه؟ لا ما حسيتش بيه. امتى الكلام ده؟ دلوقتي حالا. انا كنت يا اخويا قاعده في البيت لا بيا ولا عليا، حس البيت بيتهز بيا وانا بعمل كده اهو. لسه عايشه؟ قاعده ماتت؟ الحمد لله خلاص ماتت، ادينا واحنا خلصنا منها. شباب والله العظيم انا مش واكل خالص، ولا احط لقمه في بقي، ولا هاكل من الشيبسي دوت غير لما تبعتوا لي اسد على البث المباشر. ولا شباب، انا شباب ولا بنات. مين انت؟ هو ما بطاطيش بقى شيبسي. ارحمنا تلعبونا بقى يا اخي، ارحمنا. ومين اللي هيرحمنا منك انت؟ انا مش عارف اتكلم في الفيديو دوت، فانا افوق كده وارجع لكم تاني. فوقنا وعملنا المشروب الجميل بتاعنا، يلا نرجع للفيديو بتاعنا. حب الكلاب ده بقى يا جدعان، ده كده مش حب تالتة ابتدائي، لا ده حب تالتة كلاب. يا جدعان انا جبت لكم ابو ايمن اللي انتوا عمالين تتكلموا عليه، وماريكا تعالى كده. ابو ايمن مين يا اسطى؟ اوعى يكون هيبقى ابو ايمن اللي في بالي. بس يا عمنا انزل ابو ايمن كده يابا، انزل يا ماريكا كده اما نشوف الحوار ده يتحل. اوبا ده ابو ايمن بتاع الانتر، ورينا. انجز على ايه يا عم انا جيت اهو. ابو ايمن ايه يا ابو ايمن؟ اهدى انت من الساويه؟ وريني كده شكلك، اقسم بالله ما شفته في الساويه قبل كده. انا اهو يا باشا جايبهولك في انا جيت الوايلي اهو، مش عايزين مشاكل. انا جيت برضو وانا رايح دلوقتي اعمل محضر لولا بس صاحبنا ده بيقول لي بلاش ايوه بقى، مين هو صاحبنا ده؟ مين بقى؟ انا نفسي اعرف اسم صاحبنا دوت. ومش عارف ايه ونجيبها. بص يا ابو ايمن، انت راجل ما ينفعش ومعروف، انت تعرف الست دي يا ابو ايمن. معروف منين؟ معروف من انهي حته؟ اما ابو ايمن، ابو ايمن مع احترامي طبعا مع احترامي الكامل ليك، بس حضرتك معروف ازاي يعني؟ اول مره اشوفها. ازاي وانت جاي معاه من التاكس؟ ازاي؟ طب قول لي، طب ازاي يعني؟ اقنعني، اديني عقلك. طيب يا ابو ايمن اديني عقلك. تعرفها يا ماريكا؟ تعرف الراجل ده؟ العظيم وانا شفته بخيالي، انا مش عارفه الناس بتتبلى علينا. عمنا معدي من الشارع، احضرنا يا عمنا والنبي. تعالى، في واحد طلع قال ان الست ديت شطوره وابو ايمن بالانتر. تعالى كده بس احضرنا كده، حل المشكله ديت. لا حول ولا قوه الا بالله، اخيرا شفت ابو ايمن. يعني ايه؟ يعني خلاص مش هشوفك تاني، مش هلمسك، مش هحكي. انا ما صدقت لساني فك وبقيت اعرف اتكلم، يعني سيبونا نتكلم بقى بعد اذنكم، يعني سيبونا نتكلم. ميزين امه مش اتنين. لا يا عم مفيش والله، بس بقالي كتير ما عملتش عروض، فبفكر اعمل عرض كده بناطيل للايجار. بناطيل ايه يا حبيبي؟ بناطيل للايجار؟ ده ايه يا بنطلون الايجار ازاي يعني؟ يعني انا اجي اجر منك البنطلون؟ مش بدله، هي مش بدله. ايه القرف ده؟ بناطيل للايجار؟ لا يسعد قوي. بناطيل للايجار؟ اثبت مكانك يا ابو اسيا، طلع كل الافكار اللي في دماغك. يعني ايه بنطلون للايجار؟ يعني انا البس بنطلون واحده مفسيه فيه؟ لا بتهزر يا ابو اسيا. شايف ان احنا نلغي كل الافكار دي ونرجع عرض العشرة، ولا انت شايف ايه؟
10 بلبل. فكرة. بس يكون بلبل، يعني يكون ال10 بلبل. بس اقول لك على حاجة، احنا هنخلي الناس هي اللي تقول في الكومنتات نأجر بناطيل ولا نعمل العرض ب 10 بلبل تاني. احنا نسرقهم يا اسطى، نسرقهم. انا حاسس ان انت ماضي عقد معاها بجد، كل فيديوهاتك هي كل فيديوهاتك. نسيبها ان هي دخلت كلمتني من فتره وقالت لي انا بقيت محترمه. معجب بمديرتك وعاوز تلفت انتباهها من غير ما تتهزق؟ ايوه انا معجب بمديرتي وعايز الفت انتباهها من غير ما اتهزق. قولي لي اعمل ايه؟ الخبرة هتقولك. قولي لي. لازم تبقى شبه المفتش كرومبو، تقعد فترة كده تراقب بس، ولازم تعرف مين أقرب حد ليها من زمايلك والصحب، عشان ده اللي هيبقى كوبري قدام. خليك ناصح يا ماشي. يعني أنا صاحب واحد عشان أخليه كوبري قدام؟ ماشي يا مش. بعد ما تعمل صداقة قوية بينك وبين أصحابها، ابقى سرسب منهم المعلومات كده واحدة واحدة عنها. أول سؤال تسأله عنها علشان نعرف نتحرك على أساسه، هي مرتبطة ولا لا؟ عشان لو يعني هي مديرتي وانا لغايه دلوقتي لسه مش عارف هي مرتبطه ولا لا؟ انا غبي. ايوه انا غبي فعلا. حاضر ماشي. مرتبطه يبقى احنا بنحرق على الفاضي. لازم تجمع عنها معلومات كتير وكأنك بتعمل تحريات، تعرف بتحب ايه، بتكره ايه الصفات اللي بتحبها في الراجل، ايه اكتر حاجه بتفرحها، ايه اكتر حاجه بتقفلها وتنرفزها، علشان نبدأ هنا بقى خطة النفس الطويل. اهم حاجه، ودي تعليمات عامه، ما تطبلهاش، ما تتمسحلهاش، ما تعصفرلهاش، لان كل زمايلك او كتير منهم بيعمل كده. خليك مختلف، ولو تعرف تعمل مشكله معاها على الشغل من غير ما تغلط نفسك، اعمل كده عشان تلفت نظرها وتعرفك بالاسم. وبعدين انا اول ما تيجي تتكلم معايا اصلا مديها بالدماغ في مناخيرها هنا عشان تنزف، وراح سايبها وماشي. هي اللي هتلف ورايا بقى، هي اللي هتلف ورايا الكره الارضيه، مش لسه هقعد اصفر واطبل وامحر لا، سيبك من الكلام ده كله، ما اكلش عيش. وقول لها ان انت رجعت نفسك وعرفت انك غلطان، ساعتها هتعرف انك شخص مش بيكابر، وعادي انك تعتذر، ودي صفة بتحبها الستات. وافضل كل يوم او كل يومين هات لها شوكولاتة فاخرة من النوع اللي هي بتحبه، وحطها لها على المكتب قبل هي ما توصل، ومعاها ورقة كده او كارت مكتوب عليه صباح العسل، يوم الجميل، انت احلى ولا الشوكولاتة، الفل ولا التمر حنة. يا ولا ايه الكيوتة دي؟ ده انا لو بحب قائدة في المخابرات مش هعمل كل اللي حضرتك بتقولي عليه دوت. ست مهما كانت مهمة وعندها منصب برضه بتحب الدلع، والغموض صح. حوالين الدلع صح. هيعلقها اكتر بالشخص اللي بيعمل كده. وبعدين صح. ابقى شوف اكاونت الفيسبوك او الانستجرام بتاعها من اصحابها، ما هم كمان بقوا اصحابك، وشوف اذا كان عندها زمايلك في الشغل ولا لا، ولا اذا كان ده اكونت برايفت. بصي يعني عايز بس اقول لحضرتك على حاجه. انا عايز انصح الشاب دلوقتي اللي رايح عشان يرتبط بمديرته، في الاخر ممكن يتجوزها او ممكن ما يتجوزهاش، يعني ربنا يكمل لهم على خير. عايز اقول لحضرتك ان انت حرفيا هيطلع عين اهلك عشان تلمح لها بس ان انت عايز ترتبط بيها، وبعد ما ترتبط بيها تقعدوا بقى سنه سنتين، كل دوت بتلمح، بعد كده ترتبط بيها وتطلقها بعدها بشهرين، عشان الجواز ده يا ابني مشروع فاشل. لا مؤاخذة يا جدعان، لا مؤاخذة. انا كده خلصت فيديو النهارده، يعني اظن مش هنلاقي حاجه اوسخ من كده يعني نقفل بقى الفيديو. فبجد عاش جدا يا بنات، عاش جدا. يا ريت بقى الفيديوهات الجايه تبقوا تقلقوا لنا خالص، ونشوف يعني حاجات غير اللي احنا الحاجات اللي بنشوفها، يعني خلاص حاجات ده بقت تقليديه جدا، بقينا نشوف كل حاجه دلوقتي. فعايزين بقى التطور، ممكن بقى التطور عشان الريتش، اهم حاجه تحافظوا على الريتش، في نفس الوقت تدونا فيديوهات برضه نعمل بيها ماتيريال. يعني شكرا بجد ليكم. بس حط لايك لو مش حاطط، ولو اول مره تشوف المسج اشترك في القناه وشغل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وبس كده، اشوفكم في فيديو جديد اللي هو قريب ان شاء الله. سلام. بقى الامكانيات بدات اتعب وادور واعمل افكار جديده، دايما على طول بدور على اللي يفرح قلوبكم ويخلي الضحكه تنور الدنيا كلها.
الدنيا كلها. جيش الكابو دوسوا لايك.